السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. صباح الخير بنات، واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير. كيف حوالكم؟ واش مع الصحة؟ واش مع الصيام؟ ربي تقبل منا ومنكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. راه شعبان ولا بإذن الله يفوت علينا بالصحة والهنا ونستقبل رمضان بإذن الله لا فاقدين ولا مفقودين. اليوم على بركة الله نبدأ بطبق تقليدي جزائري حر، فريدة. المناطق أخرى يقولوا لنا واش يسموه في بلايصهم، حنا عندنا يسموه التريدة. نجيبو التريدة تاعنا، هذه التريدة تاعي مخدومة في الدار، ندهنوها بشوية زيت ونحطوها في الكسكاس تفور. راني موجده المرقه تاعها، يعني موجدتها. نعطيكم برك طريقه التريده. المرقه تاعها كيما الشخشوخه كيما البربوشه، واش يحب العبد يدير، مع شوية دجاج اللي عنده، وكاين اللي ما كيديروش. انا وحده من الناس ساعات اللي تكون عندي ندير لحم، ما تكونش عندي ندير عادي. واش نزيد معاها بطاطا باه تختر لي شوية المرقه وتجيني بنينه. والله حبه جامبو، اللي كيحب جامبو يحط لها. انا نديرها هكذا، نفورها، نجيبها ندهنها بالزيت ونحطها تفور. كي تفور لي نجيبها نحاول نبردها، نفتخها كامل بيدي حتى تبرد وانا نبخها. والله نشمخها بالماء، كل واحد واش يقول، حنا نقولوا نبخوها بالماء، نبخوها مليح بالماء، ماشي ما تكثروش باه ما تاجلك. بخها شوية بالماء. ونحرك ونخليها تشرب هذاك الماء تاعها. بصباعتك ديرهاش بيدك، بصباعتك برك، يعني هي ما تعجنش. هذه يعني مخدومة في الدار، مسكده كما كيقولوا الناس بكري، الله الله عليها، مخدومة. اللي قادر يخدم يحب في التعليقات كاش نهار نديروها مع بعض، اللي ما قادرش راه يتبع. جبت كرسي وجبت الشيشوار وين السوبيرات ضرب السيشوار تما وانا جاي. هذه تريده تاع السميد، لا فيها ولا قطرة تاع فرينه، ويجي الاغلبية بالسميد والقمح نديرهم. ما ناكلش انا فرينه يعني بزاف، ما مليحاش اصلا ليا، ما كناكلهاش يعني، لا ذقتها في الفال يعني ممنوع عليا. نرجعوها للكسكاس تاعها فوق، ندهنوها كي تشيح لنا ندهنوها ونردوها للكسكاس. كي تفور نزيد نعاودو نخدموها نفس الخدمة حتى تبرد كامل، ونبخوها المرة ال deuxième بصبعتينا، نبخوها نبردوها. غرفة اللي قادر على السخانه يدير بيدو، اللي ما قدرش يدير من غرفة. واش حوالكم على الصحة والصيام؟ كاش ما وجدتوا رمضان؟ انا والله ما زلت ما بديتش، نخلي السمانه الاخرى نغسل الكوزينة هذوك يعني partout، يعني يكون سيق كنسيق، ياك قلت لكم في فيديوهاتي انا نسيق نهار نهار، ولا ما قلتش قاعدة والله عيانه نسيق نهار ويومين ما نسيقش. الصراحة مانيش خارقة للعادة والله، يعني كيما اي امراة نهار نكون بصحتي وقادرة نوض نخدم نسقط الحالة، نهار نكون ما قادراش الله غالب نخدم الحاجة اللي لازم نخدمها. هذا عشاء، عفوا هذا عشاء، هذا غدا، هذا فطور، نقري وليداتي اللي واجبين عليا هادو الحوايج، اللي الكماليات تاع المشرى وتاع حوانت حسب الظروف، ثاني حسب ظرفي، عندي راني نشري، ما عنديش نحاول مع الاواني اللي عندي نجدد فيهم بحال الغسيله مسكده، نوع نبدل هكذا، نجبد حاجة اللي مخبيتها. هذا برك والله ما نشري رمضان، يعني بلا ما تكون لك حاجة تكسرت، والله عندي مناسبة وهذيك الحاجة ما عنديش بنروح. كامل، يكفي الاخوات كامل. نشوف فيه ما شاء الله راهم يوجدوا، اللي قادرين، اللي عندهم يوجد، واللي ما عندوش الغالب، واحد ما يشوف الواحد، كل واحد يشوف لظروفه. نرجعوا للا وحده تاعنا رانا حيا فورناها المرة ال deuxième، هذه ال troisième، نزيد نديروا لها. هاي المرقه تاعنا واجدة، حطيتها مارس تاع لها مع شوية زروديه، شوية قرنون، حميصه. نجبدو غادي نبردوها، نشهبوها، يعني ندهنوها بزيت ولا زبدة. انا بزيت الزيتون، يعني درك يعني تعرفوني بزيت الزيتونه تقاني نستعمل الحوايج كامل، اغلبية تقاني بزيت الزيتونه، صحي طبيعي. وهذا زيت الزيتونه تاعي اصلي، يعني من الاصل البلاصة، من بلاصة الشرق. ندهنوها بزيت الزيتونه، واللي حب الزبدة يدهن، اللي ما عندوش زيتونه ثاني يدهن بالزبده، شوية زبدة كاين. ها هي التريده تاعي، وانا عندي عادة اني نذوق الحاجة تاعي قبل ما نحطها على الملح. حط نذوق، جربوها، ما تحطوش حاجة بدون ما تجربوا الذوق تاع الحاجة، بالك ناقصه ملح، بالك زايدة ملح، ناقصه ملحة وزيد لها زايدة ملح، حطي بطاطا فيها تشرب لك كامل الملوحه هذيك. جبت نسقي. عندي ضيفه هنايا في الدار معايا، مرحب بها من هذا المنظر، راهي تسمع فيا، شرفتنا بحضورها عندنا، زارتنا، طلت علينا، طلت الحباب غاليين، سلسلة الرحم العبد ما ينساش عليها كامل. لازم كامل علينا نكونوا عندنا صلة الرحم، ما نتركوهاش. هذا خوتنا، هذا خواننا، هذا حبابنا، هذا عماتنا، عمات اولادنا، عمومهم، جداتهم، نطلعوا عليهم. ما مدي انا كي طيبي حاجة هكذا ديها لشيخك وعجوزتك، خصوصا لا عادو ما ساكنينش معاك ديها، ما خسرتي والو، حل الاجر تكسبيه، راهم زي والديك، والله راهم زي والديك، عامليهم غدوه تلقى الاجر فيهم، الاجر غدوه تلقاه في ولادك يعاملوك ثاني هكذيك. العبد لازم يمشي مع الدنيا هذا كما وصانا الله ربي وصانا الرسول. صله الرحم ما نخليوهاش، بعدوا بلا الهضرة الزايدة ولا النفاق هذاك والنميمة اللي نهار طول قال لي فلان وقال لي فلان، نقصوا منه. رانا في العواشر اخوات، حاول العبد ينقص من هادو الحوايج ويصدق على روحه ويصوم ايامه ويستقبل رمضان بصيام مليح وعباده وقيام، وربي يتقبل منا. هاي شوخه هاكم مع الحار، دعموني بنات، ربي يوفقكم.